مبروك. يبارك فيكي، الف مبروك لينا كلنا، والف الف مبروك للمخرجه المتالقه طبعا ماجدة عبد العزيز. يا سلمى الف شكر الف شكر، مبروك لينا كلنا برضه. بصراحه احنا يعني شرفتونا ورفعتوا راسنا. مازن، احلا بيك يا مازن. الحمد لله. يعني الف الف مبروك على الجائزه، شعورك ايه النهارده بالجائزه دي؟ انبسطت، رحب ماندا حالة. انا عايزاكي ندى تسمعي، سلمى تسمعي راي ندى في اللجنه، هم لجنه التحكيم اللي هم ادوا البرنامج ده الجائزه، هي تقول رايها. ندى قولي لي يا ندى، انت طبعا تابعتي البرنامج، لسه هنروح لمازن طبعا، بس قولي لي انت تابعتي برنامج قلوب بتحبك مظبوط؟ طيب انت واصدقائك كنتوا مجموعه من لجنه التحكيم، واحنا عارفه طبعا لجنه التحكيم بيكون من الاطفال. عايزه اعرف انت كان رايك ايه في البرنامج وانت بتشوفي البرنامج ده انت واصدقائك، واجمعتوا عليه ازاي ان هو فعلا برنامج يستحق الجائزه؟ انا رايي ان هو طفل مش زينا، طفل يعني زي المعوق يعني، بس ان هو لو احنا مكانه ما كناش هنعمل كده، لكن هو فعلا قلوب بتحبه فعلا قلوب بتحبه. يعني احنا اول ما خلص اساسا البرنامج قعدنا نسقف وكله اداله 10 من 10. بس عايزه اصححك الاول، يعني هم سقفوا من قلبهم حقيقي قبل ما يشوفوكوا انتوا، يعني قبل ما يشوفوكوا وجه وانتوا وجه. يعني عايزه اعرف يعني شعور حضرتك لما اطفال زي دول فعلا يحسوا باطفال زي مازن ويقدروا ان هم يتعاطفوا معاهم ويسقفوا من قلبهم فعلا البرنامج ده. سلمى اقرب حاجه ان هي توصلك لمعرفه الحقيقه الطفل، لا عنده كذب ولا رياء ولا نفاق، باحساسه لما بيقعد يتفرج على الحاجه هو بيعبر عن شعوره. فكونت ان الاطفال هم اللي يختاروا البرنامج ده شيء عظيم جميل جدا جدا وكرم من عند ربنا سبحانه وتعالى، وبالحب برضه هنرجع نقول قلوب بتحبك. ندى قولي لي، انت قعدتي مع كل اصدقائك في لجنه التحكيم وحكمتوا على البرنامج ان هو فعلا برنامج يستحق الجائزه، عايزه اعرف وجهه نظرك كطفله صغيره، ايه الاضافه اللي ممكن نضيفها للبرنامج ده عشان فعلا يفضل مستمر في النجاح والتطور على طول؟ مش محتاج ان هو يعني هو طفل غيرنا، فمش محتاج حاجه. يعني بصراحه بشكر ندى جدا، انت يعني متحيزه ليه.